إيلان، يا إيلان، تعالي بقى ما تردي يا إيلان. راحت فين البت دي؟ هي مش سامعاني ولا ايه؟ بتنده على إيلان ليه يا جمال؟ إيلان ماما بعتتها مشوار. كنت عايزة احكي لها حاجة جميلة قوي خدناها النهاردة في المدرسة. طيب تعالي يا ستي وانا هحكي لك يا كوكي النهاردة حكاية هتعجبك جدا. هتحكي لي ايه يا جمال؟ النهاردة في المدرسة المدرس حكالنا قصة بقرة بني إسرائيل، هقولها لك هتعجبك قوي. ماشي يا جمال، يلا احكيها لي بسرعة. كان في بني إسرائيل راجل صالح بيعبد ربنا وبيسبح بحمده. وبعدين بس الراجل ده يا كوكي كان فقير، ومع انه كان ما عندوش فلوس وفقير جدا، لكن هو وابنه ومراته كانوا بيعاملوا البقرة بتاعتهم بطريقة حلوة جدا، ما كانوش بيضغطوا عليها ويخلوها بقى تروح الحقل وتقعد تشيل وتعمل حاجات كتير عليها وصعبة. طب ما احنا يا جمال انت البقرة بتاعتنا بنعاملك حلو. اخص عليكي، طب انا مش هكمل لك الحدوتة. خلاص حقك عليا والله بهزر معاك. ايه اللي حصل بعد كده؟ الراجل ده قال لابنه ان هو ما يبيعش البقرة دي ابدا، وان هو يحافظ عليها. وفي يوم تعب الراجل ده تعب صعب جدا، وقبل ما يموت قعد يقول يا رب يا رب اللهم إني استودعت البقرة لابني فاحفظها له يا رب العالمين. وفي نفس الوقت قال لابنه إن هو ما يبيعهاش أبدا إلا لما يكبر خالص. إيه ده؟ يعني قال له ما يبيعهاش إلا لما يكبر؟ طب افرض الولد كان محتاج فلوس وكان لازم يبيعها؟ لا يا كوكي، الولد سمع كلام أبوه وفضل محافظ على البقرة، رغم إن في ناس كتير قوي حاولوا يشتروا البقرة دي منه، بس هو كان بيرفض مع إنه فقير ومحتاج الفلوس، لكن كان ملتزم بوصية باباه وكان بيسمع كلامه. طيب وإيه اللي حصل بعد كده؟ وفي يوم من الأيام حصلت جريمة خطيرة في القرية اللي كانت جنب القرية بتاعت الراجل ده. وكان راجل غني جدا معاه فلوس كتير قوي، بس ما كانش عنده عيال، وكان ابن أخوه طماع بيحب الفلوس جدا، فقتل عمه عشان ياخد فلوسه. معقولة؟ قتل عمه عشان ياخد فلوسه؟ ايوه فعلا يا كوكي. وتاني يوم لما الناس صحيوا ولقوا جسم الراجل دوت موجود ومقتول، القريتين اتخانقوا وبقوا مش عارفين مين اللي قتل الراجل ده، فقرروا يروحوا لنبي الله موسى ويسألوه احنا عايزين نعرف مين اللي قتل الراجل ده. وبعدين قال لهم مين اللي قتله؟ سأل سيدنا موسى ربنا عن حل القضية دي، فراح ربنا له يروح يقول لهم يذبحوا بقرة. وفضلوا كل شوية يروحوا يرجعوا تاني لسيدنا موسى يقولوا له طب هي البقرة نوعها ايه، ويروحوا يرجعوا تاني طب هي البقرة عاملة ازاي، صغيرة ولا كبيرة، طب بس قول لنا احنا عندنا بقر كتير قوي والبقر كله متشابه مع بعضه. وفضلوا يصعبوا الموضوع على نفسهم، وفي الآخر راح سيدنا موسى قال لهم إن هم لازم يذبحوا البقرة ولازم يسمعوا كلام ربنا. وكان من طبع بني إسرائيل إن هم يا كوكي بيسألوا كتير قوي، مش بينفذوا أي حاجة غير لما بيزهقوا اللي قدامهم، قعدوا يسألوا، ولو هم أصلا يا كوكي من البداية ذبحوا أي بقرة وما صعبوش الموضوع على نفسهم كانت المشكلة اتحلت، لكن هم فضلوا رايحين جايين. وبعدين في الآخر بقى عملوا
قالوا له بص يا سيدنا موسى، احنا عايزين تقول لنا حاجة في البقرة دي، لأن احنا عندنا بقر كتير قوي والبقر كله متشابه وشبه بعضه ومش عارفين أنهي بقرة اللي ربنا عايزنا نذبحها. قال لهم بصوا بقى، بعد ما سأل ربنا طبعا قال لهم البقرة اللي المفروض تذبحوها لا بتروح غيط ولا بتعمل أي حاجة، بقرة جميلة ولونها أصفر فاقع، أي حد يشوفها بيعجب بلونها، وما بتروحش الغيط ولا بتحرس ولا بتعمل أي مجهود، وسنها صغير. يلا دوروا بقى عليها واذبحوها. وهم أصلا اللي صعبوا الموضوع على نفسهم. طب لو كانوا ذبحوا من الأول أي بقرة كان القضية هتتحل؟ أيوة يا كوكي، لو كانوا ذبحوا أي بقرة من أول ما ربنا قال لهم اذبحوا بقرة كانت القضية هتتحل، بس هم بني إسرائيل كده، هنعمل إيه بقى؟ وبعدين إيه اللي حصل يا جمال؟ قعدوا يدوروا على بقرة بالمواصفات اللي قال لهم عليها سيدنا موسى، وملقوش غير البقرة بتاعت الراجل اللي مات وقال لابنه ما يبيعش البقرة أبدا. فقعدوا يزيدوا في سعرها لحد ما اشتروها ب10 أضعاف وزنها ذهب. وبعدين بعد ما ذبحوها سيدنا موسى خلاهم ياخدوا جزء من البقرة المذبوحة ويضربوا الميت بيها، وقال لهم إن هو هيصحى تاني ويقول مين اللي قتله. وبعدين يا جمال فعلا ده حصل؟ أيوة يا كوكي، فعلا أول ما عملوا كده فعلا الميت صحي وقال إن ابن أخوه هو اللي قتله ورجع مات تاني. ولما عرفوا بني إسرائيل مين اللي قتل الراجل رجعوا تاني اتصالحوا بعد ما كانت القريتين مختلفين. وكانت هي دي يا كوكي القصة اللي خدناها النهاردة في المدرسة من قصص القرآن، بقرة بني إسرائيل. إيه رأيك فيها بقى يا ست كوكي؟ كانت جميلة، عقبال ما نضحك انت كمان يا جمال زي البقرة. تعالي هنا والله لا تتضربي. وبكده تبقى خلصت الحدوته بتاعت النهارده. يا رب يا حلوين تكونوا اتبسطتوا واستمتعتوا بالقصه بتاعت النهارده. استنونا في الحلقه اللي جايه.